تخافيش، انا مش نور، انا اختها زينب اللي قتلتيها غدر. وعشان كده لازم انت تخافي منها، عشان مش هيغمض لها عين غير وطاري متاخد. مش طارك انتي بس، طاري انا كمان، طاري الايام والليالي والسنين اللي عايشه من غيرك يا زينب. وقت ما تاخد طاري جدتك هتعاشر تراب الأرض، وروحك هتفارق وتجيني، وقتها هتخافي لنا أنا عشان طار دار الباطل حاجة، طار دار الحق حاجة تاني. ارجع يا رب، ارجع. حاج زينب يا دكتور، حنان مالها الذنب؟ انا اللي عملت كل حاجه، حرام. غالية عندك؟ ما تخافش، مش هتتأخر عليها. أنا كمان زينب كانت غالية عندي قوي. الشنطة دي كان فيها خلاجات زينب، فيها ريحتها. شمها كويس. شم! شم! جبت لك حقك يا زينب، روحي اللي قتلتك اتقبضت قبل الأربعين بتاعك، وعدنا بعض ان عمرنا ما هنفترق ابدا، بس الفراق مكتوب علينا
تفتحي في قبرك يا حبيبتي لحد ما يجي يومي ونتجمع تاني. الله يرحمك يا زينب، الله يرحمك يا حتة مني. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجة تفوتك.